هذه هي منطقة البحر الميت. هنا يعقد المنتدى الاقتصادي العالمي للشرق الأوسط وشمال إفريقيا. منطقة هي الأكثر انخفاضا على وجه الأرض، وأحد أبرز المقاصد السياحية التي يزورها السائحون من مختلف دول العالم. اكتسبت المنطقة سمعة عالمية ليس فقط لموقعها الجغرافي المميز، ولكن أيضا لما اشتهرت به من استضافة المنتدى الاقتصادي الذي يجمع بين جنباته مئات المشاركين من المسؤولين ورجال الأعمال، إذ أصبحت سياحة المؤتمرات في البحر الميت جزءا أساسيا من المنظومة السياحية في هذه المنطقة. المؤتمرات بتجذب سياحة زائد بتجذب ناس يعرفوا ويخبروا الناس اللي برا على السياحة والاقتصاد اللي بالبلد. الوف عامل أساسي بالنسبة للأردن اللي هو كل سنتين بيصير عنا، والسياحة بالبحر الميت خاصة ترتفع معدلات بين 20 ل 25% بخلال فترة الوف المؤتمر وما بعدها، لأنه كثير من المؤتمرين بيضلوا فترة صغيرة بعد المؤتمر. ومع تراجع معدلات السياحة في دول الربيع العربي بسبب عدم استقرار الأوضاع السياسية والأمنية، بدا الأردن بشكل عام والبحر الميت بشكل خاص أحد الوجهات السياحية الجاذبة للسائحين، حيث تتنوع أنماط السياحة فيه بين السياحة الثقافية والعلاجية وسياحة المؤتمرات. لقد سمعنا بالبحر الميت منذ كنا طلابا في المدرسة، حيث قيل لنا أن المرء يطفو على سطح الماء وأنه ليس هناك سمك، لذلك رغبنا بزيارة المنطقة وكذلك مدينة البتراء لأنها أحد عجائب الدنيا. أنا أزور البحر الميت دائما منذ 40 عاما للحصول على المساج. أبحث عن الاستشفاء في هذا المكان الرائع، ولا سيما تغطية جسدي بطين البحر الميت. ويعد البحر الميت الذي يشتهر بملوحته الشديدة وخلوه من الكائنات البحرية من أكثر مناطق السياحة العلاجية شهرة في العالم، إذ يعتقد أن الأملاح الموجودة فيه تساعد على الشفاء من العديد من الأمراض، سيما الأمراض الجلدية. استطاع الأردن إذن أن يجعل من منطقة البحر الميت منطقة سياحية عالمية، بل وأن يجعل من سياحة المؤتمرات رافدا هاما من روافد القطاع السياحي يسهم ليس فقط في زيادة الدخل القومي، وإنما أيضا في تشغيل آلاف الشباب الأردني. من البحر الميت، ياسين الجوهري، CNBC عربية.